ولو اتصل على الاسعاف. بيسان حاتصل، انا حاتصل. اتصل على الاسعاف. بنين بيسان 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 في شيء عن جد بيسان، عن جد عن جد بيسان. بيسان عم تمزحي معي؟ guys حرام عليهم. لا بيسان عن جد عم تمزحي معي؟ اذا مزح والله ما بدي. Hi للكل، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير وانتم عم تشوفوا فيديو اليوم. فيديو اليوم guys تحدي كثير مختلف، اول مرة يمكن بتشوفوه باليوتيوب كله، لانه فكرة هيك مجنونة طلعت براسي انه guys خلي ال YouTubers العرب بسيارة حارة، يعني ال ال ما في AC، ما في انه تبريد، في تسخين بدبي. واللي بيعرف عن دبي اهم ميزة بالسيارة هي التبريد، ولكن انا اليوم حاقلب هالشيء وحنشغل تدفئه، فحطيتهم already بالسيارة guys، هن موجودة عم بيحتفلوا. ممنوع المي. لا ممنوع. لا لا، قبل ما تكملي الممنوعات، شو ممنوع المي؟ ما في مي مشان نحر اكثر. مي ما في. ممنوع التليفون. No. ممنوع التليفون. ممنوع مي. كيف لا حتى تليفون ما في. ما في تليفون. مع بعضنا سنة. بس الوحيد اللي مسموح يستخدم تليفونه هو مو، لحتى يحط لنا اغاني، وخصيصا غنيتي يعني. هو ممنوع الله يستر انكم تطلعوا من باب السيارة. ومش بس هيك، بس اعطيكم شيء تشربوه بتشربوه. لا بلكي جبتي لنا يعني هيك مش هيك عصير بقرف. عادي تشربيه، بس انا ما حجيب لك عصير بقرف. السؤال القوي والله ما في ثقة. اذا بنفوز شو الجائزة؟ Okay. الفائز بيعذب الخسران. لا لا بدنا جائزة، يعطينا مصاري. لا لا لا، لا, لا. الفائز بياخذ السيارة. كيف كيف؟ لا لا خلص. الفائز صار يحكي، صار يحكي. لا لا الفائز لا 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 زي الأطرش بالزفة. لا لا لا، what do you think? He says the winner should win the car. الفايز بعاقب الخسرانين، كل واحد كف عيده. Okay تمام تمام اتفقنا. بعرف انه التحدي صعب وفيه كثير ممنوعات، بس في شغله حلوة. شو هي؟ في اكل ماكدونالدز. ايه طلبنا ماكدونالدز من اول اليوم لهلا. انس بيقول لي ماكدونالدز. لحظة guys، لحظة نور، اذا بدها تعزمنا على شيء حلو بتعزمنا على ماكدونالدز. لانه guys كله بيحب ماكدونالدز فبنعزمنا على ماكدونالدز. طب شو؟ طب السؤال عندي شغله، شو إنه ماكدونالدز كيف بدنا ناكله بدون ما نشرب شيء؟ ما في خلص عادي. انا نحن نعطش اكثر guys. حشربكم شيء، بس حشربكم شاي حار. هين انا هار خلص ال challenge. ها؟ انا كثير هار يعني ما في نفس اني. هلا حاعطيكم فاصل حلو، غنيتي شغلوا block. لا انا مش سامعه غنيتي block، انت بتعرفي block صح؟ طبعا لا تزعل من ال block. مي مي This is my song. علي الصوت، علي الصوت، علي الصوت. كم علي الصوت يعني؟ علي كثير، علي. Okay علي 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 علي. خلي غرورك ينفع، اخرك مش وداني، شوف غيري دلع، ركز معايا واسمعني. اخر رسالة في واتساب، تليفون بيني وبينك وقفت الباب. Guys والله هار يعني كلكم بترخصوا شيء، انا هار انا هار. Relax يا اخي. بلشت تحسوا بالحرارة؟ تخيلي معي شو؟ بالخنقة هاي يجي واحد يعمل لا والله فهمت. واشوف مين بده يضل بالسيارة. يلا guys الشباب. لا خلص. لا لا لا. So وصل الاكل، كلكم جوعانين صح؟ Yes. Please يا نور please. بس انا عامله diet. بس واحد برجر. لا لا Okay diet ضل بلا اكل. تشيز برجر ولا تشيز برجر واحد. الاكل مثل ما بتعرفوا الاكل كثير حار وطبعا فيه ملح فبيخليكم تحسوا بحرارة اكثر، بس ما في مشروبات. So مشروبات ما في. اكل مشان ما اعطش. يلا كلوا. طيب والله انا موت خلص ال challenge يعني. ميتين من الجوع على فكرة. عم فكر بافكار جديدة ما حدا عاملها، هذا فكرة جديدة يعني كل الافكار عملوها العالم. بس انا عامله diet. Shit ما في مي. لا وين بدنا نخش؟ جفة يا جماعة. الماكدونالدز كثير سخنة يعني، ونحن already. انا عندي اقتراح. الخسران اللي لا بده لا، يستسلم شو رايك؟ شو رايك تروح تجيب لنا شاي حار وتاخذي break؟ ما شاء الله. الشاي كثير سخن، كثير سخن. ليش؟ بس احنا لحظة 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 لساني. اصبر، احنا عراقيين، احنا محترفين بشرب العرق. That you you had you you could you try لانه احنا عراقيين. وين شربي شربي، وين العراق؟ وين شربي؟ شفايفي ما في سكر، بدك سكر؟ شاي مر وحار. okay. عندي لكم مفاجأة بتجنن. مصور اعطينا اعطينا، رح تتفاجئوا. عصير برتقال بارد. منو؟ ليه كل والله اللي حيشرب العصير لا انا عين عليه حتى حيموت يعني. شو التحدي؟ ليكم مو حيتسمم. انا فزت؟ لا. okay حنلعب لعبة حجرة ورقة مقص، واللي بيفوز بياخذ العصير. اول اثنين حيلعبوا انس ولانا. يلا. okay. حجرة ورقة مقص. اوه يا رب فوز. حجرة. يلا يلا. حجرة ورقة. حجرة ورقة مقص. يلا شو بتسوي؟ يلا يلا يلا. ها error ولا شو؟ حجرة ورقة مقص. شوف شوف. okay يلا. حجرة ورقة مقص. لا لانا ومو حيلعبوا حجرة ورقة مقص. يلا يلا. حجرة ورقة مقص. حجرة ورقة مقص. حجرة ورقة مقص. حجرة ورقة مقص. اختي يعني ما شو اختك نفس التفكير. لا نفس التفكير. غمضوا عيونكم. okay. حجرة ورقة مقص. اختي اختي. okay guys، هلا انا ولانا حنلعب. لانا جاهزة؟ جاهزة. okay. حجرة ورقة مقص. غشاش غشاش. guys والله انا خلاص خلاص. غشاشة. غشاش. كل واحد شفه، كل واحد شفه. حرام. خلاص خلاص خلاص. خدي قلبك خدي من حجر. خدي لانا خدي. نور نور نور، كل واحد شفه. خدي خدي. ايه ايه كل واحد. الك الك لا. You're gonna pour it everywhere. it's okay. خدي drink. نور نور، كل بس واحد. drink all quickly. لا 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 ولا ولا. no no drink drink. I can't I can't drink. عم يتعازموا، شو رايكم اخذ انا وخلصنا؟ خلص يلا يلا خلصوا. يلا drink. لا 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 انه لا حرام. okay guys، مثل ما بتشوفوا انا قلبي كثير حنون يعني. اكيد. وعطيتها للانا. طبعا. بيسان حتموت، ليش ما عطيتها لإلها؟ وانا اختك، انا وين رحت؟ انا طلعت من بطن امك ما اعطيتيني. لا ما طلبتي. نور نور. okay guys guys، انا اسف كثير هار. يلا. لانا مكملة، لا تخلصيها يلا. guys والله انا اسف، bye bye، مع السلامة. انا اول شخص بطلع برا. كلكم غبي والله. guys ها مجنون، كلكم مجنون. لا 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 والله guys، والله نفس. oh my God، oh my God. لازم تاخذ الكف. guys bye bye. بس ياخذ، لازم ياخذ كف. تعال تعال كل كف. اها اه. يلا تعال كف، لازم ياخذ كف. ما في كف. بايبي اذا تركنا كل واحد ينسحب هيك على كيفه كله بينسحب. no ما تعال. في. تعال انا اول، انا اول. اي اي. بدك تستسلم؟ relax يا اخي. relax. come on. اي اي اي. abuse me. يلا 1 2. okay. نور قوي. انا والله واحد اثنين. ها عراقي. guys بيقول هي عراقية بتضرب عن جد من قلبها. بتعرف انه هالسيارة فينا نحول هذا الشيء ل فراش نوم، ناخذ كشري وناخذ قيلولة. والله مو بفهم طلع برا. شو اعمل انا؟ لا تعي تعي نعم اسمع اهلي يلا تعي تعي نامي تعي تعي يلا انس bye. اجت الشطة الحارة. شو هاد؟ هي شطة حارة والله كثير. لا يا ما بدي اشرب. كثير في شطة. so الشطة هلا وزعت عليهم وهلا حنشربها كلنا. يلا okay. لا واحد واحد، انا بدي اشرب. شو حارة؟ والله العظيم نار. عن جد؟ okay guys انا حاشربها كلها مرة واحدة. وانا كمان. يلا بنين. ما راح تقدري. هبلة تهورتي. oh my God، ردة فعلها في وشها. اوw عن جد؟ بس انا بتحمل حار. ها يلا انت. إيه لا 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 لا, لا انت انت. إيه بيسان بيسان. انت يلا. شربتها بنين، بنين احسن منك؟ لا مش احسن منك. لا شو لا مو احسن منك. بس ليش انا الثاني؟ يلا طيب انت الشاب. يي بلعها. لا بلع بلع بلع، ما بتقدر ما بتقدر. خلص دوري دوري guys، دوري. جاهزين؟ دورك. يلا يلا يلا. هالقد حارة؟ شربيها نور، شربيها حارة. هالقد حارة؟ أنا ما بستحمل حار guys، والله ما بستحمل. يلا نور يلا. شربي نور، شربي شربي شربي. okay حاشربها. oh my God. يلا لانا. لا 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 لا. oh my God. It's okay, it's okay. انا عم بختنق عنا. guys اذا هلا عم بتشوفوا الفيديو حطوا like للفيديو، اشتركوا بالقناة، فعلوا الجرس، وكمان اكتبوا لي بالتعليقات افكار شريرة ثانية اعملها فيهم. خلصنا الشطه صح؟ هلا انا وياه حنلعب لعبه. okay؟ بيسان نامت؟ بيسان شو عم بيصير؟ نايمة بجوز. خلينا نلعب. واحد اثنين ثلاثة. لا استنى استنى استنى، شو حتعمل؟ اول شيء هيك، ايه هيك، اضرب الكف هيك، بعدين هيك، بعدين هيك، بعدين هيك. okay يلا يلا. واحد اثنين ثلاثة. خليكي سريعة نور، نور سريعة، اسرع اسرع. شوف العب معها وانا مغمض. خسرانة. بيسان نايمة. بيسان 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 مالها؟ ما عم تفيق؟ بيسان شو في؟ بيسان بيسان ولو اتصل على الاسعاف. بيسان حاتصل، انا حاتصل. اتصل على الاسعاف. بنين بيسان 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 في شيء عن جد. بيسان عن جد عن جد. بيسان بيسان عم تمزحي معي؟ guys حرام عليهم. لا بيسان عن جد عم تمزحي معي؟ اذا مزح والله ما بدي. مكسوف صدق معقول انا عم بمزح معك؟ مش مقلب. اقسم بالله انا عرفت انه مقلب، عرفت انه مقلب. كسرت له فربوت. لانه انا عرفت انه انت عامله. انا هلا رح يغمى علي. يلا عم انا عم امزح. وبنين عم تتصل على الاسعاف. كنت حاتصل والله العظيم. بدل ما نطول عليكم انا حاطلع لانه بلشت اعرف. اعطيني الايد. ايه ايه ما يلا جرب. يلا ايد. والله خفيف. okay لا انا ما بدي ما بدي ما بدي. اقوى من تبع انا. لك انا ما حاحكي، انا حاطلع. يلا bye. شو لانا؟ مين هذا؟ مين هون؟ ما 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 شو لانا؟ اسلام عندك تحدي؟ حدا يخسر. no. يلا يلا انا انا يا don't worry don't worry، خذ راحتك. عشان بدك تطلعي وانا شو ذنبي اضل؟ ولك شو حرام بتشوف نور بدها افقعها كف. يلا خلصني. في شي طق guys خفيف. لا ولا اعملي لها اي easy واعطيها من قلبك. easy عن جد مشان مقلبها يعني. هي ما بتعرف عربي. عرب. لا. okay انا انا انا. ليش بتخافوا مني؟ لاني عراقية بضرب من قلب. okay جاهزة لانا؟ جاهزة؟ هي ضربة عراقية. عم حميها بس للايد. كلها تحماي. بسم الله. بنين هي. okay هلا دوري. جاهزة؟ ready؟ بعدي بعدي. لا. هار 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 هار. قررت نلعب حجر ورقة مقص، والخسران بيطلع برا السيارة. جاهز؟ okay. بياكل كف؟ اكيد طبعا كله بياكل كف، بس بيطلع برا السيارة. so انا وياه الاثنين نقطتين. حجرة ورقة مقص، حجرة ورقة مقص، حجرة ورقة مقص. 1-0. 1-0. حجرة ورقة مقص، حجرة ورقة مقص. اثنين. أنا الخسرانة. لا لا على مهلك على مهلك عن جد. لا انا درجيك الاردن. ما انت ما انت جلدتي العراقي، انت جلدتي كل واحد اجى وبتقولي على مهلك. عراقي تعال انا قالوا عراقي انا يعني العراقيين اكيد دمهم حامي وهيك، بس كمان يعني لازم نحن دمنا حامي. لا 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 عن جد على مهلك عن جد. خلص لا ارحمها ارحمني ارحمني زي مو عن جد. لا طب شو رايكم قبل ما نضربها نعمل حجر ونقص انا وانس نشوف مين الفايز الاخير؟ okay قبل ما نعمل يلا شو رايكم؟ انا بدي افوت مستعجلة، بس انا بدي اضرب نور. okay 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 هلا بدي guys انا راضية اطلع من السيارة، يلا اضربوني. يلا جاهز لك قبل خلينا نلعب. طب العبوا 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 يلا. حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص. 1-0. حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص، حجر ورقة مقص. هي الفائزة. تضربيني انا ونور، انا اضرب نور. لك انا ال queen. مين الخسران؟ انتوا خسرانين وانا الفايزة. مين فايز؟ طب نحن اثنين. مين الفايز؟ بدي اضرب انا. مين الفايز؟ مين الفايز؟ مين الفايز؟ هي الفايزة. 1 2 خلص. لا ما بتوجع، ما بتوجع، ما بتوجع. حمرا ايدي صارت. 2. okay guys، so هاد كان الفيديو لليوم. واخيرا oh my God، oh my God guys، حطوا like للفيديو، وصلوا نص مليون like، اعملوا شغلات حلوة. عن جد كثير خفت لما بيسان اغمى عليها، كثير كثير خفت، قلبي وقف، حسيت حالي انه خلص ما بقى بدي اعمل فيديوهات، وطلعت الكذابه عم تعمل فينا مقلب، وانا حاسه قلبي انه في مقلب. المهم guys، حطوا like للفيديو، بتمنى عن جد عجبتكم الفكرة وحبيتوا الفيديو، ترقبوا فيديوهات دائمة. انا نور ستارز، بحبكم خيرات الله، وبشوفكم وين وامتى بالفيديو الجاي ان شاء الله.